السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، صباح الخير لكم جميعا. رح نحاول هيك نشوف النظرة العامة حول موضوع فرض اللقاح في ألمانيا. المتغيرات في الأيام الأخيرة شفنا أصبحت واضحة، وتحدثت عدة مرات أن هناك نوع من التراجع أو إعادة التفكير فيما يتعلق بموضوع فرض اللقاح. ولكن بنفس الوقت طبعا شفنا في اجتماع المستشار ورؤساء وزراء المقاطعات أن المستشار الألماني أولاف شولز عاد وأكد على موضوع نقاش فرض اللقاح أيضا والتزامه به، وعن حصوله على دعم جميع رؤساء الوزراء. طبعا حول هذه النقطة الواضح أن المقاطعات التي يحكمها حزب الأونيون يعني السي دي أو تسي اس او عم بيمارسوا الضغط باتجاه فرض اللقاح. والآن على ما يبدو أن رؤساء الكتل النيابية الآن لحزب الاس بي دي ولحزب الخضر في تصريحات لهم تبين أن هناك من نوع من التروي في اتخاذ هكذا قرار. رئيس الكتلة النيابية لحزب الاس بي دي قال أننا يجب أن ننهي النقاشات حول هذا الموضوع في الربع الأول، ولكن المفروض في الربع الأول من هذا العام حتى الشهر الثالث يكون تم النقاش وتم التصويت وانتهى الأمر. إذا هناك نوع من التريث الآن حول اتخاذ قرار بشأن فرض اللقاح، وفيما إذا كان سيتم فرضه على الجميع أم على فئة عمرية معينة. نشوف بعض الاقتراحات من هنا وهناك. إذا في ألمانيا موضوع فرض اللقاح على ما يبدو سيأخذ بعض الوقت أكثر مما كان متوقعا. ننتقل الآن للموضوع التالي، وهو الآن تحذير اتحاد الأطباء الموظفين في ألمانيا المعبوغا بوند الشهير، ورئيسة هذا الاتحاد السيدة سوزان يونا، من موضوع عدم التفريق الآن بين الرشح وبين الأعراض كورونا، وخاصة المتحور أوميكرون. كثير من الناس فينا بتتساءل إذا تعرضنا للرشح أو الزكام أو بعض الأعراض نسأل حالنا أنه هل يمكن أن يكون كورونا أم هو رشح عادي، مجرد رشح عادي. الآن عدم القدرة على التفريق بين الرشح العادي وبين كورونا أصبح أكبر بسبب المتحور أوميكرون. نعرف من أهم الأعراض الإصابة بكورونا في الفترة الماضية شفنا هو فقدان حاسة الشم والذوق. هي النقطة الرئيسية الفارقة كانت عم بتكون. والآن المتحور أوميكرون حسب قول رئيسة الاتحاد الأطباء أنه هذا العرض لا يظهر تقريبا عند هذا المتحور، وبالتالي ما عندنا علامة فارقة للتفريق بالأعراض بين الرشح وبين أيضا الإصابة بكورونا. ولذلك نصحت بمجرد الشعور بهذه الأعراض أو ظهور بعض الأعراض القيام باختبار سريع، الأنتيجين تيست، كل شخص ممكن يختبر نفسه. جدا مهم هذا الموضوع لحتى نقدر نفرق بين الرشح العادي وبين الإصابة بكورونا. وحذرت من موضوع مهم جدا، وهو أنه العديد من الناس تخشى القيام باختبار خوفا من إذا طلع إيجابي أن تضطر للدخول في الحجر الصحي وإخبار جميع الأقرباء والكونتاكت بيرسون اللي كانوا على تماس مع هذا الشخص وكل هذه الأشياء. فقالت أن بعض الناس تخشى حتى من إجراء الاختبار، ودعت إلى عدم الخشية والقيام بالاختبار، وحتى في حالة الشك القيام باختبار إذا ظلت الأعراض موجودة في اليوم التالي إعادة الاختبار مرة أخرى، إجراء عدة اختبارات في أيام متتالية للتأكد أنه ليس كورونا. لأنها قالت أنه حتى عندما تكون الأعراض خفيفة، الإصابة بكورونا والأعراض الخفيفة، فهذا قد يتسبب بأضرار على بعض أعضاء الجسم على المدى الطويل. فلذلك قالت أنه يجب معرفة إذا كان هناك إصابة أم لا. ننتقل الآن للموضوع التالي، وهو الآن تحذير رئيس اتحاد شركات النقل والشحن في ألمانيا، تحديدا البوندسفاباند للجوتا كرافت فاكير und لوجيستيك البي جي ال، ورئيسه السيد ديك إنجلهارت. في تصريح صحفي له قال أن قطاع النقل والشحن الآن عنده مشكلتين رئيسيتين قد تؤدي حتى إلى نقص بعض المواد في الرفوف في الفترة القادمة، وأنه توجد مشكلتين في مجال النقل والشحن. المشكلة الأولى ذات المنظور القريب هي مشكلة المتحور أوميكرون، والخوف نعرف من انتشاره بشكل أكبر وأكبر. بشكل يومي عم ترتفع عدد الحالات، الانسيدنس ريت، ليس فقط في ألمانيا وفي العديد من الدول العالم. والدخول في الحجر الصحي وكل هذه الأشياء نعرف قد يؤدي أيضا إلى مشاكل في سلسلة النقل، سلاسل النقل وإيصال المواد إلى المستهلك النهائي. هذه المشكلة على المدى المنظور أو القريب، وهناك مشكلة على المدى البعيد وهي مشكلة عالمية كما قال، وهو النقص في عدد سائقي الشاحنات. شفنا هالمشكلة سابقا في بريطانيا بعد الإكزيت، خروج بريطانيا من الاتحاد الأوروبي وتغير بعض القوانين وحاجة بريطانيا الشديدة كانت لسائقي الشاحنات، وخاصة شاحنات نقل المحروقات. شفنا صار في أزمة بنزين وديزل في بريطانيا بسبب نقص
عدد سائقي الشاحنات. والآن على ما يبدو على المدى الطويل ليس فقط في ألمانيا وإنما في العديد من دول العالم هناك يعني مشكلة في عدد سائقي الشاحنات. الشيء الملاحظ في الحقيقة يعني العديد من الناس حتى اللي بعرفهم يعني أصدقاء ومعارف يعني قاموا بإجراء أوسبيلدونغ، حتى العديد منهم يعني حصل على أيضا يعني ساعدوا الجوب سنتر أيضا في تمويل الحصول على شهادة سائق شاحنة كذلك، ويعمل الآن يعني بشكل كامل فولسات سائقي الشاحنة. إذن هي المهنة على ما يبدو في نقص كبير فيها يعني، وتشجيع ورغبة يعني بملء هذا الفراغ. ننتقل الآن للموضوع الأخير وهو موضوع التضخم يلي عم نشوف أنه من شهر إلى شهر عم يرتفع في ألمانيا. الآن وصل في شهر ديسمبر إلى 5.4. على مستوى الاتحاد الأوروبي نسبة التضخم 5%. العديد من الخبراء الاقتصاديين قبل رأس السنة كانوا عم بيقولوا أنه بعد رأس السنة قد نشهد يعني تحسن الأوضاع وعودة تراجع يعني نسبة التضخم في ألمانيا وفي منطقة اليورو في الاتحاد الأوروبي، ولكن على ما يبدو أن هذا ما لن يحصل. نعرف انه في تضخم يعني عم يزداد الان من شهر الى شهر بشكل كبير، وعم نلاحظ الان ارتفاع الاسعار. طبعا اهم اسباب التضخم كانت ارتفاع اسعار المحروقات، ولكن الشيء الملاحظ حتى مع تراجع او استقرار اسعار المحروقات عالميا ما عم تتراجع نسب التضخم. طبعا هذا يعود لاسباب متعدده جدا، ما رح ندخل بكل التفاصيل. بنعرف منذ ازمه اليورو يعني تم طبع عدد كبير من الاموال من قبل الاتحاد الاوروبي، يعني البنك المركزي الاوروبي الاوروبيش سنترال بنك في الولايات المتحده الامريكيه كذلك، حتى نسبه التضخم عندهم أعلى من منطقة اليورو. فهناك العديد من الأسباب يعني، وأيضا أزمة نعرف الآن هذا الوباء، وكل هذه الأشياء أثرت الآن وأدت إلى زيادة ارتفاع التضخم، وعلى ما يبدو أن هذا التضخم سيستمر في الارتفاع. العديد من الأسئلة المهمة جدا طبعا حتى بنسألها بشكل دائم على هالقناة، أنه ماذا عن الرواتب؟ بنعرف الآن المفروض أن يتم بشكل أو بآخر تصحيح الرواتب فيما يتناسب مع نسبة التضخم الحاصلة، بانتظار طبعا أهم وعد للحكومة اللي هو رفع الحد الأدنى للأجور إلى 12 يورو. والسؤال التالي اللي بنسأله أحيانا أنه طب ماذا عن المهن الأخرى؟ ماذا عن الأشياء الناس بتشتغل في مجالات أخرى؟ هل سيتم أيضا رفع الرواتب في هذا المجال؟ الآن من المتوقع أنه إذا استمرت نسبة التضخم في الثبات أو الصعود بهذا الشكل في ألمانيا، أن تقوم اتحادات العمال في ألمانيا بالمطالبة طبعا برفع الأجور أيضا للعاملين في هذه القطاعات، ربما بعد النصف الثاني يعني من هذا العام حسب يعني أقوال الصحف الألمانية. فنحن يعني على ما يبدو مقبلين على ثبات أو حتى زيادة في نسبة التضخم في الوقت القادم. وهيك بنكون عملنا جولتنا اليومية على أهم المعلومات من ألمانيا. تحياتي لكم جميعا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.